معلومة خفيفة في الميكانيك. اليوم غادي نشوفو اولا غادي نهضروا على ال niveau ديال الزيت في الموتور. غادي نهضروا على النيفوات ديال الزيت اللي في الموتور وشنو كتعني. يعني كلشي كيعرف باللي ال niveau ديال الزيت في الموتور خص يكون ما بين ال maximum وال minimum، ولكن ما عمرك فكرتي الا كان الزيت فايته ال maximum شنو كيوقع، والا كانت الزيت قل من ال minimum شنو كيوقع. هادشي علاش غادي نهضروا اليوم. اولا الا كانت الزيت قل من ال minimum، يعني الزيت قليله هابطة، يعني هابطة على ال niveau ديال ال minimum، شنو كيوقع؟ يعني الزيت فاش كتكون هابطة على ال minimum، يعني البومبه ديال الزيت كتولي كدور في الخوا، ما كتسبيريش، ما يعني ما كتصم وتدفع الزيت الكافيه باش يتكريسا الموتور، يعني الزيت ما كدورش مزيان، وخصوصا الا كانت الطوموبيل غادية يعني سواء في طلعه سواء في هبطه. يعني الا كانت غادية في الطلعة ولا الهبطه، يعني الزيت كتميل لواحد الجهة، داك شوية الزيت اللي بقى كيميل لواحد الجهة، البومبه غادي تولي كدور في الخوا، يعني ما كتصمش الزيت وما كتدفعش الزيت. الا كانت تدور البومبه في الخوا ما كتصمش الزيت وتدفعها، يعني الموتور ما كيتكريساش. يعني الموتور الا ما كانش كيتكريساش شنو كيوقع؟ غادي تطلع ليه الحرارة، وكلشي كيعرف الا طلعت الحرارة للموتور شنو كيوقع، اولا المشاكل اللي كدير السخانه للموتور. فاش كطلع الحرارة يقدر يمشي لك joint ال culasse، يقدر يتضرب، يقدر تخلط لك الماء مع الزيت، يقدر يتكولا الموتور. يعني هادو هما المشاكل اللي يقدر دير لك الزيت الا هبطات على ال minimum. اما الزيت الا طلعات على ال maximum، كثرتي الزيت فات ال maximum، يعني خويتي المستوى تاع ال maximum مثلا وزدتي، يعني الزيت درتيها فايته ال maximum، شنو كيوقع؟ فاش كدير الزيت فايته ال maximum، الزيت كتكون كثيرة في الموتور، كيولي واحد الضغط زايد على البومبا، يعني البومبا كتولي تتخدم يعني بواحد la force زايدة، تقدر تمشي لك البومبا ديال الزيت. اولا فاش كيكون يعني الضغط زايد بزاف على البومبا، اولا تكون البومبا نيت مجهده ويتزاد الضغط، يتزاد الضغط داخل الموتور. الا تزاد الضغط شنو كيوقع؟ يقدروا يتفرقعوا les arrêts d'huile ديال الموتور. وراه les arrêts d'huile باش تبدل les arrêts d'huile ديال الموتور الا تفرقعوا راه ميزانية، خصوصا ديك les arrêts d'huile اللي تيكونوا مخبيين، بحال ديك اللي تتكون يعني من تحت ديال ال volant moteur، هذيك الا بغيتي تبدلها خصك تنزل عليها موتور ولا تنزل عليها boîte. يعني الا كانت الزيت فايته ال maximum، يعني تقدر يعني تمشي لك البومبا، او لا يتفرقعوا عليك les arrêts d'huile ديال الزيت. يعني les arrêts d'huile هما اللي تيحبسوا الزيت في الداخل ديال الموتور. يعني الا كانت الزيت زايدة بزاف راه يقدر يتفرقعوا وتولي الزيت عندك كتخرج من الموتور.